مساء الخير عليكم، كي دايرين؟ كلشي بخير؟ نتمنى من الله تكون بخير وعلى خير، صحه مزيانه. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الدواء طبيعي للسحال البنات. الوليدات الصغار الكبار، زوين بزاف وكله فيه حيل مواد طبيعيه. غادي نبداو بسم الله. عندنا هنايا العسل الحر البنات، خاصو يكون عسل حر. ديما هاد العسل الحر زوين، تيعطي للوليدات مناعه. ياخذوا غير معلقه في الصباح مزيانه، تعطيهم الطاقه وتعطيهم المناعه. عندي هنا الليمون والسيترون، عندي زيت الزيتون. وغادي نجيب واحد الاناء بسم الله. غادي نبداو بسم الله. غادي نجيب واحد الليمونه، غادي ناخذ تقريبا واحد نص ليمونه نعصروها. زوين هاد الدواء البنات، ممكن لكم ديروا واحد الخليط اللي غيكفيكم، يعني تديروه تخلطوه مزيان وديروه في واحد القرعه تشربوا منه يعني 3 مرات في النهار. احنا خدينا واحد نص ليمونه عصرناها البنات، وغادي نجيبو زيت الزيتون البنات. غادي ناخذ واحد المعلقه كبيره ديال زيت الزيتون، وغادي نجيبو غادي ناخذ واحد المعلقه ديال العسل. معلقه وغادي نخلطوا هاد المكونات مع بعضياتهم. قولوا البنات لوليداتكم راه الدواء الطبيعي ماشي هو الدواء اللي يعني تيبقى طبيعي، ما تخافيش منه تاكلي زعما واخا تشربي منه واحد الكميه، لان الليمون او الحامض راه تيعطينا واحد المناعه للجسم ديالنا، هو زوين للبرد. نحاولوا نخلطوا هذا الخليط مزيان. كما قلت لكم البنات، ناخذوه في الصباح في الغداء في الليل، يعني 3 المرات في النهار، ولا خديتو حتى 4 ماشي مشكل، راه تيبقى غير مشروب طبيعي. نديروا واحد الكميه ونديروها في واحد العلبه ونحتفظوا بها النهار كله. بغيتو نديروا واحد ان شاء الله نديروا كميه نفسها نيت. كما قلت لكم البنات، هاد الدواء راه مزيان للسعال. راكم عارفين بهاد البرد الواحد تيتكاسر، عندنا الزكام السعال، ياخذوه الوليدات الصغار، زوين ليهم البنات هاد الدواء. غير زويته بلديه والعسل طبيعي والليمون والحامض، هكذا نتحصلوا على واحد المشروب اللي طبيعي البنات. نحاولوا ندمجوه مزيان تيتخلط عندنا الزيت والعسل والليمون حتى نتحصلوا عليه بحال شكل شي كريمه هكذا. ان شاء الله الوصفه تعجبكم، والله يجعل سيدي ربي بعاد علينا وعليكم جميع الامراض يا ربي. ايوا تيبقى هذا الزكام والسعال في هذا الفصل ديال البرد وديال الشتاء، راه تيكون تكاثر بزاف، خص الوليدات يتعرضوا بزاف للزكام والسعال. صافي البنات، هذا هو المشروب تحصلنا عليه، راه ولا على شكل كريمه هكذا. ها انتم تشوفوا البنات، واحد المشروب زوين ما شاء الله. ان شاء الله تجربوه، شاركوه مع العائله ومع الحباب، راه بسيط وسهل في التحضير ديالو، المكونات تقريبا راه موجوده في كل بيت. نتمنى لكم يا ربي وكاع اللي فيه الزكام ولا السعال الله يشفيه ويشفي لي وليداتو يا رب. صافي هذا هو
هذا هو المشروب ديالنا كما قلت لكم البنات، تشربوه في الصباح في وقت الغداء وقبل النعاس ان شاء الله. قبل ما تنعسوا تشربوا معلقه هكذا، حيت فيه تقريبا فيه شي 3 المعالق كبار هكذا، كل معلقه كبيره ناخذوها وحنا تحصلنا على دواء زوين ومفيد وبالشفاء للجميع يا ربي. نتمنى لكم حظ الجميل، وسمحوا لي البنات الا ما دخلتش عندكم او ما شفتش الاشعارات ديالكم لان كنت مشغوله هاد الايام شويه. ان شاء الله يا ربي نرجعوا نتعاونوا مع بعض. نشوفكم فيديو اخر. كان هذا هو المحتوى ديالنا اليوم. نتمنى لكم حظ الجميع ونتمنى لكم التوفيق يا رب. مع السلامه حتى شي فيديو اخر ان شاء الله.